ها عمي، شنو السالفة؟ صار للجماعة شو ماكو خبر عنهم؟ ماكو حلول؟ صدق سلموا نفسهم للجماعة الأملاكي؟ مو خوش السالفة هاي. انا ادري بعد، انا مو قاعد وياكم، حالي من حالكم. دروحوا سوينا غدا وشاي مشان هالوقفة هاي من نص الليل. صدق ذب القزمة وسلم نفسه، خوش خبر، عاشت إيه ايدك. سيدي، ذب القزمة وسلم روحه هو وكوجي وكاظين هالساعة. عافية السبع، ادري بيك انت قاعد بلاكي من كنا نداوم انا وياك بالفرقة الخامسة. روح. هسه ايش راح نسوي لهم ذولي؟ قاطع سالفتكم بخير، اقول لك بلاكي بلكت كله مساعدي خط وديني الجدوره، عندي طبخ ما يصير هيجي. يا جدورة من خويا، هواي طالبة منكم. جدر مشخط مكتوب عليه ام كاسي، بتلقاه بالمطبخ موجود. اخويا ما راح انسى، باكر اجي من الصبح. اي خويا، ما اوصيك بعد، في الله. والله خزتنا وين الوادم ومساعدي، ايش جايب الجزورة وهم تطلب الوادم، ما تستحي فشلتها قدام ام جاسم. اقول لك داسكي، شو ذول محافظين لنا قبور؟ لم تحفروهن، لم تجهزوهن، لم تطلعين بالساعة، حضروا حوايجهم، شنو السالفة؟ لكم شوفوا هذا حاير بقبره، لك احنا وين وانت وين؟ شوف حالنا ايش صاير بينا، ايش راح يسوون بينا؟ يخلصونا من الحياة، خيطقونا كل واحد طلقة ونخلص من الدوخة هاي. اسكت اقول لك، خل شوف دربنا، شوف شنو السالفة، شوف شو عندهم الشباب. هسه هيك احسن لكم، مو قلنا لكم لا تجون قربانه. كان شلون بالله نخليك تاخذ الارض وتهجر الوادم البيها وتطوج على الوادم؟ انت مو تريد الارض؟ خوش، راح اشد لك شتله بالقاع. روح يلا، اخوة النشامه جيبوهم، خلينا ندفنهم هنا ونرتكب بيهم مقبره جماعية. يلا يلا جيبه. اقول لك داك على وشك، يلا كوش انت تطفر بالك علاقة. اللهم صل على محمد، جيبه الله. كوش اخذ الساعة السريع، يلا ابوي، اي دير بالك، ها اذا منه جيبه، اي عايش ايدك، يلا اطفر، اجاك من الزلمة، يلا. تعال ولك تعال، يلا جيبه، تعال ولك، وين راح؟ لا يا بلا عيد الوالدين، اوقف ولك، ها ولك. جراندايزر، الله وكل فرس، رعيه رعيه، يلا ابويا رعيده. لا يا ملعون الوالدين، الحامض المركز، جيبه، ها ولك شو صرت بالحامض؟ اخويا الشامل اخو قعدة، الله يستر. غرزت، اجيتك اجيتك، سريع سريع، الله الفالم واليد، جيبه عليه سريع ابوي ابوي. جراندايزر. الله. الله افليت، جيبه، الله اطفر سريعي، اخ متني البوكس الحديد الربط، سريعي سريعي، الله جيبه. اخ فادي، شني تشتغل بنشرشي؟ يا بلاعين الوالدين، والرجال اعلمكم ثم الله الله جيبه. عافلتك لا يا خنيف، ابنك ابنك، ما رجعنا علمك، يلا روح.